بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه، كما نسأله تعالى أن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ولله الحمد والمنة. رب العالمين وفقنا كتاب عمدة الأحكام أبو تذكرهم زلو أبواب ناي فقه نعوم نرئي زلنا. عبد حالفة كلت حديث عبيتي أحاديث وسيدنا مالتيو. حديث حمران مولى عثمان بن عفان، أب سيدنا عثمان بن عفان لما حلالفو سيدنا عثمان دما بلو كريئكم ودوء رسول عليه الصلاة والسلام يلوم تأقباب ناي ودوء أبقد من الصحابة أريكهم. قبوين حديث عمرو بن يحيى المازيني عن أبيه دمان دبل ني عبد الله بن زيد حتي تمو بزعبا ودوء ناي رسول كمي تقبابو مسولوهم. ناي نبي عليه الصلاة والسلام تقبروه لك تأقباب نسو قديس لهم مالتي كله حدي إذا نري أنزل لنا أبواب ناي فقهي أبناي طهارة إنازل لنا مالتي لهم دماني إن شاء الله. قال كلت حديث كنرئينا مالتي حديث عائشة رضي الله عنها، ومدماني حديث أبو هريرة رضي الله عنه. حديث أبي هريرة كلت حديث اللوانا مالتي كتاب أنا حزيد لكم بل عثرت حدن زلوا أحاديث مالتي أو عمدة الأحكام. طبعا كاب طباعنا بطباعة في اللي اللون تأيو أبقل أو في رواية إلو نمثالي لفظنا مسلم نبينا أنت دقاقوينا أبقليو بسرعة قطري قبرولا أبقلي إدماني كم زلاتا مستعلي علي أزلات لذكر فوات قطرتاتنا حديث إفالة لي مالتي. حديث عائشة رضي الله عنها تايلن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. نبي عليه الصلاة والسلام كل كنتاتناتهم يمان يقدموا خمس نبرو أم كلبس خلو ديو كمشط خلو ديو طهارهم كقبر خلو ديو بكل كنتاتهم أبتتصبق نجر زخله بيمان يجمروا خمس نبرو. إذا حنت حديث هلاتنا إن شاء الله. كاليت حديث دماني حديث نعيم المجمر عن أبي هريرة دماني يوم القيامة كخون كله زبول النبي عليه الصلاة والسلام إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من أثار الوضوء إلهم. يوم القيامة كخون كله سني بتي وضوء زقبرو وزنبورو كفل أكالاتهم تناي وضوء برهان كوينن يموتوا أمتي إلهم النبي عليه الصلاة والسلام. دحراي أبو هريرة تناتو برهان كبزحالو زدليس تنايودو كفل أكالاتو تطبيقو زيادة غيرو يحتبو إلهم دماني. أبكالي لفظ دماني رأيت أبو هريرة يتوضأ. أبو هريرة سني ودو كغبرو رئيهم فغسل وجهه ويديه حتى كاد يبلغ من كبيه. ودو كغبرو رئيهم يبل نعيم المجمر ودو ناقبورو خلوس أبتي إيدوم سني ناب منكوبهم كبتصح دليو نلعلي تقاب لعلي حسبوني روم. ثم غسل رجليه أقرم دمانا حاسبهم حتى رفع إلى الساقين كساب دانقوهم زأكل. ثم قال بدحريوس انتايلهم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نبي عليه الصلاة والسلام كبلو سمعيهم إن أمتي يوم القيامة كلاتهم ببت مريحنت ذنبرو النبي كله نناتو أمة حزيد متز
ناتي أمة دما إلهم نبي عليه الصلاة والسلام يدعون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء بتنا وضوء زقبرو زنبروس تكفلني أكلات وضوء زقبرو لن بفلا يزنبرا نستن برهان يخونا فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل تناي كفل أكلاتنا وضوء برهانو زيادة خبز حلو زدليس كلف نيلو كاب تتغيسو زلو نلعلي جيروس وضوء يقبر بمعنى زيادة ناقبر يحطب إلهم دماني أبو هريرة محلالي فهم أب كالي لفظ دماني يا مبل عسر تقلت حديث مالتيو سمعت خليلي إلهم خليل ناتي فتاوية دفتوهم نرسول عليه الصلاة والسلام سي كبلو سميع يوم إبل تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء التي حل حلية ناي حاد مؤمن تبرهان ناتو يوم القيامة سكت كنت تدبوز حكف لا أكالاتو حسبوز نبرك كندو يزبر هالو قبلون رسول عليه الصلاة والسلام سميع يوم زب الحديث إذا أننا نرأي مالتي طبعا إذا حديث إذا أولا الطهارة مفتاح الصلاة طهارة كل جزء مفتاح عندنا الصلاة طهارة أيوه وشرط لقبولها كابتن شروط ناي صلاة حانتي انتهت تلك طهارة أيوه من المعلوم بالضرورة عند المسلمين أن طهارة كابتن فل الدخانة مرتع زيد لي أب كل المسلمين زفلت ودماني طهارة من الحدث الأصغر والأكبر دما واجبي قديتاي ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام الطهور لهم شطر الإيمان فرقنا إيمان أبطهر إنزله ولذلك كل جزء أسلامي أبتنت بيت تخدديو وكسجد كله ديو أبكدانو ديو أبتدي سجدلو ديو تتنقعو طريقة حلو ناتبه على دزربولو وهنا فرقنا إيمان طهارة إيمانتيو والمداومة على الوضوء من صفات المؤمنين كل جزء وضوء تفرس وضوء يقبر وضوء ولا صلاة يكون وضوء مداومة تخاتاتي الوضوء زقبر سب إزي ملكت ناي إيماني مؤمن ملكته حدا انتاي مداومة على الوضوء وضوء تبطل أبقى قلو انت بيت آتي تسأنيحو وقت صلاة ولا يكون وضوء يقبر وهي من أعظم أسباب قبول الدعاء دعاء خقبر زدالي سب دماني كابتك عند السبب ناي دعاء عاد كابتك مالا زلو وضوء ما شاء الله تم دركبنا لهم عبي تسبات يعني دعاء قبورو لي قلق ولهم كلا حاجة خلوهم كله بدي لهم وضوء قبر نيرو وضوء نيرهم دعاء قبر هذا من سنة النبي صلى الله عليه وسلم والنبي عليه الصلاة والسلام هنا بحديث الذي رواه أحمد وابن ماجه استقيموا لهم قبليكم ولن تحسوا طبعا كل وقت بصحوا يدخلون لكم لكن بتاتك عليك واعلموا إلهم فلتوا أن خير أعمالكم الصلاة زبلت السرح انتايو نابرب بزقرارب تلكم زبلت السرح صلاة يعني ولا يحافظ على الوضوء إلا المؤمن مؤمن زخنئيو وضوء دحلو لهم ولا يحافظ على الوضوء إلا المؤمن كل جزينة تا وضوء دكاتات ثلاث بيقو مؤمن ترحي لهم إذن المداومة على الوضوء من الأعمال الصالحة فبتعمل صالح نبرب بزقرار بحاده وضوء مالتي الأعمال الصالحة العظيمة لأن الوضوء وضوء نبينا عبادة مستقلة في الإزبلتها مش صلاة ركبان لوا بدي وضوء صلاة يكونني أبو خل خد ما أنت وسخد ما وضوء راح نبينا مقبارون عبادة مالتي وليس شرطا للصلاة فقط الصلاة راح شرط يكون بل كابت فوائدنا يوضوء أنه يكفر الذنوب ذنبخا يغفر لك ويرفع الدرجات درجها كبيبل ولو لم يصلي بعده وضوء غير كاب دحري صلاة أي أخلا وقتي ولا وقت صلاة وين يكون وضوء تكبر خلاص بزت راحوين أجر له ولذلك عبد الله بن مبارك رحمه الله انتايبلو من أراد أن يزداد خيرا فليدم الوضوء خير زدلي سب خير ناتو بز حلو زدلي سب تدعلو خير وضوء يكبر كمور كيبنا إنا مش توم عبيتي كل جزء خدو خلو هو خلو نشوف خدو خلو تملسي لهم حمام تاني حم
وقت ناي صلاة دي تبلو لا وضوء يتقبر دلو قبلك خلاص تدالي له مالتي. نعم فضل الوضوء طبعا بزوحيو هذا سبت الأب تقطعوا وضوء كجبر استفتوي تقطع حتى دخلنا نجر يدي الكاودو بريخان قطع خاب شيطان دما كاب حاوي تخلقه وضوء مقبار دماني نتي غضب يزحلل كانت تقطعي. فضل الوضوء بدون صلاة بعده وضوء ولا صلاة يخلو وضوء تكبر زي فتو يمالتو. إذن زي بزعبا فضيلة ناي وضوء نايلو معلت حديثنا دماني عائشة رضي الله عنها وأرضاها الصديقة بنت الصديق انتهي بلا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمم في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله إلى طبعا نزا حديث زي ما حلالفا عائشة رضي الله عنها. عائشة تيلنا بنت أبو بكر الصديق أبو الصديق يعني مرتبة ناي صديق دلا على درجة كاب شهيد كاب صالحين نبلهم دلا على الصديقي أبو بكر الصديق قالوا يا ولدت في الإسلام كابتناتا كل زجبرا دماني أب إسلام يا توليدا مالتي قدم كفر نيرو رسول عليه الصلاة والسلام وحي وردهم وقال عابن اشتاخلا ولدت في الإسلام أب إسلامنا توليدا. وتزوجها النبي صلى الله عليه وسلم في مكة. مكة النبي عليه الصلاة والسلام عقد جيروملا وبنى بها في المدينة مسكودو دماني تي يعني نبر نابر دماني عن مدينة مسكدة بعد غزوة بدر. دحر غزوة بدر تمرع من مالتيو عقد لكن اب مكاني رو مالتيو. طبعا فضلها عائشة فضائل باللجاني عائشة رضي الله عنها وتصير كاي وداني النبي عليه الصلاة والسلام عائشة كويلو فضل عائشة على النساء ككل الدك انستيو كفضل الثريد على سائر الطعام. فمزي ثريد مالت زي فتفتو بسقا مرق جيركا زبلع فتو بزح فوائد نبرو مجبي جزيتي ثريد نيرو أبتي كاب كل مجبتها زبلت ثريد كومو دماني كاب كل عندك انستيو زبلت عائشة إلهم النبي عليه الصلاة والسلام. قاد النبي عليه الصلاة والسلام تحاتيتهم يا رسول الله لهم أحب الناس إليك لهم من ينعخذ تفتو كاب كل سبت فتو من إلهم حاتيتهم من أحب الناس إليك لهم فقال عائشة إلهم كل سبت تفتو نبرسل عائشة. قيل من الرجال كاب سوت كمس بولوهم دماني أبوها إلهم. عائشة رضي الله عنها بزوح ابتلاء ورضواء الدنيا دائما دار الابتلاء الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم بزوح انتفتنا مالتي بزوح ابتلاءات. طبعا رب العالمين إذا أحب قوما ابتلاهم المؤمن يبتلى على قدر إيمانه ككمت إيماناته بلا يوردو مالتي رب العالمين درجاناته كبكبلو تدعادلي مالتي. عائشة مس نبي عليه الصلاة والسلام كنبرا خلوها يعني عاشت على الفقر أبسئنتين جزية كل مس رسول أهل فنوه نبي عليه الصلاة والسلام هم مدينة بزحم تشكروا نيرو بل انتهي بلا عائشة تمر الأيام مع التاتي خير يعني ولا يوقد في بيوت النبي صلى الله عليه وسلم كل جزاوتنا يا رسول ده كاس حاوي أي أقود النيرو يعني دبل عوس الذي يلونه من تايمه خلاص حتى يبلا كنا ننظر إلى الهلال ثم الهلال ثم الهلال سل ورحي قال أي ورحي سالساي ورحي يخون أو خيت أقودي أن حبنا رسول عليه الصلاة والسلام. حتى حتيتهم من ما كان يعيشكم بمتى تنبروا لكم مستبهلا قالت الأسودان تنكل تسألمتي الأسودان التمر والماء ما ينتمر انت راح سيروا نابرانا يبلا. صبرت رضي الله عنها على شدة العيش محتسبة راضية رضا اللون عجيبا زنبرا إنسان عائشة
ካብቲ ዓብይ መከራ ወይ ድማኒ ፀገም ኢብትላእ ዝወረደን ድማኒ ሓዲሰት ልኢፍክ ዓኢሻ ፅፍፍቲ ጓል ፅፍፍቲ ምዕርግቲ ከለዋ اتهمت في عرضها ኣብ ክብረት ናታ ወቂሶማ ማለት እዮም ዕድዋንን ዘይተባሃለ ዘይትገብረ ነገር ኣብቲ ክብረት ናታ ሓደ ወርሒ ዝኸውን ከምዚ ተረኺቡ እዩ ስእገለ ተባሂላ ሓታ ዋሕዩ እውን ኣብቲ ግዜቲ ኣቋሪፁ ወርሒ ድኸውን فتألمت وبكت بخيا بزوح بخيا حتى ظنت أن البكاء فالق كبدها تبداس يعني أبدي حمام أختبت حتى باهيلو مالتي يعني صبرا عظيما لكن حماق أي تزاربان حتى أنزل الله فرأتها من فوق 7 سماوات أبشتوع لعلي شو حتى سماوات أو رب سبحانه وتعالى وين براءناتا نصهتي صففتي معرفتي مخانا دماني قرآن إلى يوم القيامة ذقرأ وردوا أب سورة النور إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم ثم قال كبخاتكم زبهالو إفك ديت بهالا حبسوت زرقحهم لا تحسبوه شرا لكم إلى ربي إذ وردوا كذلوا عائشة أنتم مؤمنين كم زعينة إذ شقر دوردكم شر لكم أي تحسبوه بل هو خير لكم بعد أخير مخنياتو قرآن كورد براءة عائشة نقر كل جزي كسابة بالدنيا زلو سب كل زقرأ إذا آيازي إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى زيتهم منافقين زقبروا زنبوروا والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم له نزل الوحي ببراءتها نصفتي صففت مخانا وحي وريدو مالتي إذا آيات قرأ كله دماني فضلني عائشة تقلت مالتي طبعا أبتي ابتلاءاتين رسول عليه الصلاة والسلام أبئدن يوم مويتهم عليه الصلاة والسلام أب حقوقن ويدماني أبقونن تسقيعهم من كله هاروحنا يا رسول وزيا زدماني كبيدي نيرو مالتي كل سبي شجر موتنا يا رسول نسند ما بإيدن فون كله نبعك أب كبيد فتنة نيرو مالتي كابتي دحرو رسول دماني عابي فتنة دماني زوردن دما سيدنا عثمان كم تبتدى حالفة جلسنا يو مظلوم كوينهم مستقتلوا نعي يا عائشة أركي خدبرا بس أبتهم مسلمين نحفدهم دولو نعفت ريهم كبرت لزلكي سيت رسولي لهم كابتي فتنا ما انت كزحل نعنا يلوم ني بصرة نشام وسيدومن عبد الله ابن عمر كواي فتون نيرهم حتى حفصة سيدي لا نيرا لا يتخدني خيلوما نحفتو ما تريفوما لأنه كنتات عثمان بن عفان مسقتلوهم مدينة وكت تفتيرو بوغن شام دماني بزوح وكت لزخنا نعنا يلوم بزمن كيدوم يعني بزوح بلاء وريدون حتى نزقو دايزي كذكران كلها يبخيان يرن زيد الرسول مالتي وموقع الجمل تباهلو زفلت مالتي نعوق ذكران كلواس وددت أني كنت نسي المنسية كابتم لترسعو زي فلتو زنبورو سبات كاباتهم بخاخوين نيري إلن داخلوا فرق مستقربان بشام قتل ليتي كل أخلاء يعني كلبتات وزحات اللو واحد بالدمس بكتر سميعا عائشة قالنا يا رسول شعو تذيلون متى يبهال زبوتازي إلى حاتيتن زي حوباء يبهال زبوتازي بولو ملوسوني قبضي أحد يزلقوا نام مدينة خملس علني لني عائشة لهم لمينهم مخنيات النبي عليه الصلاة والسلام حاد وان تأكبن كل وانستم نمن كن تخون أخلابنا حوباء وح زبلون إلهم تزاريبهم نيرهم حجيزي أتذكرات إلهم من يا عائشة زبوتازي يعني
إذا حج خونتا زلو بدي بأخي كونن يلوم المهم مسأن وين كابتم بيت سبن وين قال نيروم حيزوم من كيدوم إذا زي بحال فتنة خوينو حتى أنا عائشة أبتي هاودج أبتي جمل الناتين النيرن طبعا الجمل قدم كمزي كندا عينتي قورلو نيرو كنستيو زلوو نعو نقتلون بزوح أبو ما تكرامان دا قبورو لك كمزي لأنك انفز مسيلو بوتاتي يعني أبتي جيتي يعني بزح فتنة يترخيبو زي كل زي يترخيبون يبقى خيار يرن كسكرا هنا كلوا مالتين فكانت صابرة راضية بزح صبر زقبرة مالتين عايشة عالمة النيرن كابتن علماء زبهالو كاب صحابة كاب دك انستيو علم لو كله أب علم دايدك انستيو زلو مس عائشة كم نيرو يا عائشة يبلت مالتو لعلك كل التشع زخون أحاديث الرسول عليه الصلاة والسلام أما حلالفن عائشة رضي الله عنها راح بعلم حديث ديكونا أبناء حكم النادي ما بزو حفلت أنيرون حتى حاتيتهم من ذو كله كم زقبورو بلا نير النزحمهم كابي خمسي خيو يا عائشة متولون والله رسول عليه الصلاة والسلام بزوح مدحمو نيرو ثم أعراب دما زما بحاجر سب زلو دما بزوح مدحاني سلز فلتو ينقروهم سلز نبورو كابو سمعني رئيلا يعني بتاريخ ديو بالطب ديو بالشعر ديو كابتن فلاتات يا عائشة بل النبي عليه الصلاة والسلام خذوا نصف دينكم من هذه الحميراء لهم كابزا حميراء كي حسل زنبرني فك دينكم كاب أوسد ويلهم النبي عليه هذا كابتز محلال فوق حديث الزحجي نقرأ زلنا حديثي انتهي زبل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمم لنا النبي عليه الصلاة والسلام كل كونتاتهم بيمان يدستوا لهم نيرو في تنعله أما كلهم سخلوا قدم يمانيت دحري تقاميتي وترجوله كبشت وتدأخينهم قدم بيمان دحري بتقام وطهوره كل طهارة زقبروه يعني إدم كحسب خلوا أمنا ودو ديو أب أجرم كحسب خلوا ديوم طهور كجبر خلوا نفسهم كحسب خلوا ديوم يمانا يكونهم قدم وفي شأنه كلها كل كنتاتهم أبتي كبرت ذلوا نجر يمانهم يمزقدمون نيرهم إبلا طبعا التيمم مالت البدء باليمين بيمان كاتجمر مالتي تلبس كلها خدان كاديو كل نجارات مالتي هذا لفظ عام مخصوص أي في شأنه الذي هو من باب التكريم كرم زلوا نجر ملكع زلوا نجر بيمانهم يجملون تدعى ناي طهارة ناي مستقذر ويدسلا نجر تخوين دماني بتسقامهم يقدمون يرم مالتهم طبعا النووي رحمة الله عليه انتايبلو أبزا حديث ذي قاعدة الشرع مستمرة في استحباب البدء باليمين في كل ما كان من باب التكريم والتشريف كل شرف دلو كرم دلو بيمان كايقون دلو خمس بلنايو كتدن كاللخاب سريقات بيماناي مسجد كتأتو خلقا بيماناي كرخاتأتو كتتصري كاللخا أثنان كاموت بيمان كاتي جمر أصفرخا كتدد كاللخا بيمان كاتي جمر شوارب كتحتر كتخوين كخاب صغرخا بيماناي كاتي جمر كومو دماني تسقاماي دماني أبتي مثلا كم مسجد كتأتو خلق كتوص خلقا ديو نشنت بيت كتأتو خلقا ديو استنجاء كقبرو خلو ديوم كله دم بتسقاماي دكم نيرو مالتهم إذن اليمين للأخذ والعطاء كتب كالخا بيمان كاتب كتقبل كالخا ماني بتسقام كاتب سلام كتب كالخا بيمان كاتب تلبس كالخا كله يمان كموين وترجله لهم حتى كمشتون كله تصغرون النبي عليه الصلاة والسلام تصغرهم نوح له كساب جمته كساب فرق إذنهم يبتصح نيرو مالتي طبعا لم تذكر عائشة رضي الله عنها ذلك لمجرد الإخبار إذا سنطرح نخدفلتو إلى ديكون سنين تايدا في ترجله كسن كلام يمكن بشرط خلوه كتب الكلا لذانا يمشات مذكارة علماء انتايبلو السنة ليست في ترك الشعر أشعثا كل أجدس أقولها مشيت كم زلكا يعني مرتب تكون كم دلكا
زيت زدليو تخوينو زيت تخبروا له إنك يعني كنت هترئي زحبري مالتي بحد شأن خوينا اليمين كل جزء فعلي تطبق فعلي سبجنا أصحاب اليمين يوم ربي فتو زخانة دماني بيمان كخت قبره خلا خاز تزبلت زي همون مخالفة الشيطان شيطان يأكل بشماله ويشرب بشماله بتأقامه يستي بتأقامه يتبلع شيطان نعم لكن التيمم مستحب فتو دا أنبري واجبي بتأقامه تدعى تتأكيب كاسني ذنب غير كاي بحالي لكن تزبلت كون دلو مجلس ناي مؤمن ناي إسلامي كل جزء مستحب تفتو زخانة نجر بيمان كمال نعم كوبوين إذا حديث زي يغذى ذهنيا نحن قلنا زيادة زبرابريو يعني أبو أمورنا الدنيا اختبوا عزن كلها السؤال بدي ترتيب عشوائي خمدي كونه لبس دلي حاجة تذكر بيمان كاتلبس فراست دلي بيمان حد انتي تخونا لها مالتي دائما مرتبط بالسنة سنة أنا رسول دا ذكر كاتبوا عزن لها مالتي ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام إذا تنعل أحدكم فليبدأ باليمين له هذا أوان يقولوا لبس كله بيمانو يلبس لهم أجي كابزم علماء الشيخ ابن باز رحمة الله عليه عين سور يمنيرهم أجي هذا أوان جامعهم هبامهم في جامع زهبهم زنبرك قدمنا يتسقام هبوهم ترى أيو حاسس تقول تا يمان بيلا أجي تاتسقام يلبسوان لا قدم يمان هبني مع أنه يلوم بزح سبينيرو هو يمنيرهم ولا تهاو يقوم كله علم زلهم سبات تا سنة نيروسو لا يقدفوانيهم إذا تنعل أحدكم جامو تلبس حدث فليبدأ باليمين له وإذا نزع كوتس كله دماني فليبدأ بالشمال بتأقامو له لتكن اليمنى أولهما تنعل وآخرهما تنزع تايماني تقبرو قدامي تيلبسا تاتأقامي تدماني تناعل كلبسن كله قدم بتسقامو يجمر مالتيو كلبسن كله قدم بيمانو يلبس فوصن كله دماني قدم بتسقاماي كاتوص مالتيو نعم التايمانيتي تلبس كلها توص كلها دماني مጨረሻ دماني يماني توصو مالتيو اذا حجي كل غزي انتي تخونا لها كندي تلبس كلها كدن كلها مشت كلها صفرها حجي حنقول كل غزي مسمنتي يتحازالو مالتيو بسنة النبي صلى الله عليه وسلم نعم أمنا يجمع وين كالي حديث لنا لا يمشي أحدكم في نعل واحدة لهم ترى جمع سينكاوي تلبسوسني حنت جمع رقيقة حنت جمع خي تلبسي لهم ليحفيهما جميعا أو لينعلهما جميعا ويكلتي أنت رأي قرخافوني خا ويدماني كلتي أن لبسيخا أنت إقر خاطرح لبسي بالكان إذا خاطر الكل سبحانه مالك إذا أتقدمي حديث عائشة رضي الله عنها حديث أبي هريرة دماني إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين لهم يوم القيامة خون كله أماناتي سني غرا محجلين الغر طبعا المقصود به بياض برهان مالتي ونور في الوجه أبقى غر بهان غرا محجلين من آثار الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل فبس حلو نور ناتوس دليسني يقبري لهم النبي عليه الصلاة والسلام غرا أبقى زخوني محجلين دماني أب إقرز اللهم مالتي غر في الوجه والتحجيل في الرجل يبلو مالتي طبعا إطالة الغرة غسل زيادة عن المفروض واغسلوا إلى المرافق عندنا نحسب نعم تقاب كورنا عيدك كور بنيشتي يحلف تبلا نعم طبعا يبين أن هذا النور هو علامة واضحة يميز بها النبي صلى الله عليه وسلم عن سائر الأمم النبي عليه الصلاة والسلام كابتم قالوا أمم يعني فلي زبلهم هزبناتهم بزي نيودو مخانو يبرحلنا مالتي وذكروا أن العلماء اختلفوا في قوله فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل طبعا حديث أبي هريرة
التبرهاناتو كبزحالو زدليس يقبر يحلفو لهم اجي ابو هريره من كوبومين يحاسبون يروم زبل الله لكن زي يبلو علماء زي فهم ناي ابو هريره امبر كاب رسول سنه لا اتن كبزحان زلو ان كساب كورنا عيد كادو غصكا كساب بومبو اذن خادلو ديو نعو طرح خاد امبر كابو زياده ختقبر فتوى يكونن ازي ني ابو هريره فهم يبلو مالتهم. نعم طبعا القرة والتحجيل إذا برهان أبقصنا بقرن أبيدن زخونا يوم القيامة إذا خاصة فليز بلا لأمة محمديو وهي كرامة لهم رب العالمين ككرمم زدليو فاروتو بزي كرميهم رب العالمين مالتو. نعم كمون مالت كابتي أفعالنا مالت ውዱእ ካብ ቅድም ኣብ ኡመም ቅድሜና ዝነበሩ ውዱእ ይገብሩ እዮም ነይሮም ውዱእ ካብ ቅድሜና ዝነበሩ ነይርዎም እዩ نعم ላኪን ፍልይ ዘብሎም ናይ ኡመት መሐመድ መፍለይ ደኣ ኮይኑ እምበር እዚ ውዱእ እዚ ቅድሜና ዝነበሩ ኡመም ነይርዎም እዩ ይብሉ ውዱእ ይገብሩ ነይሮም ነዚ መርትዖ ዝኸውን ሓዲስ زوجة إبراهيم عليه السلام تنقص مسوسدا أما بدله وضوء غيرا صلاة سجدا دبلال وضوء غيرا مالتيو. نعم كم وين بزح أثار له قالت أممين وضوء يقبروا كم زنبروا. طيب كم وين أبكالي حديث انتهى لنا سمعت خليلي إلهم أبو هريرة خليل ناتي خليل مالت كم محبان العلي في تنفتو زخونو رسول عليه الصلاة والسلام سكبلو سميع يوم تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء في وضوء كفل أكالات دبت حلو يوم القيامة كل زي نايربي شلمات نايربي برهان دماني أبذ كفل أكالات يبتحلو يلوم. نعم وفي فضل الوضوء طبعا كمتي أولاً إذا كابتي بشارة أمة محمد يوم القيامة فليز بله تلقى خمس وهابو ويدمان رب العالمين فلي خمس بلوم كم ون وضوء عبي عبادة مخانو كم تزقلسنايو تكفير الذنوب. النبي عليه الصلاة والسلام من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه حتى تخرج من تحت أظافره له. وضوء انت داجيرو حادث كل ذنبو يحصبلو تاب تحت صفرو زلو كي ترفه ذنبو يخدلو لهم قد اشمنت ابواب نايجنا وين يخفتلو وضوء دغبرسب حادث ما منكم من احد يتوضا وضوء وضوء دغبرسب بيقول وضوء ثم يقول وضوء مسكبر اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا عبد الله ورسوله زبله أبكالي رواية وين لا اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين زبالة فتحت له أبواب الجنة الثمانية كل بابنا الجنة يخفت له يدخل من أيها شاء زبلان لنا. إذن وضوء كابتي درجات تبدأ بلون إحادة مؤمنين ونكتفي بهذا القدر إن شاء الله نعلم مع درسنا إذن رأنا حديث بزازم مالتي إن شاء الله أكثر من المعلومات تركز له أحاديث نقد نكتسلنا ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح وصلى الله وسلم على نبينا محمد.